كنا كملنا دوك لا رياكسيون عندنا. اخر وحده درنا قبيله هي لاسيد بيريوديك. درنا ليكزامبل سور لو غليكوز. الوغ دابا غادي نمشيو لي ديريفي، غنشوفو كالكو ديريفي دوز. عندنا لي ديريفي دي زيدروكسيلي دوز و ديريفي امين دوز و ديريفي اسيد دوز. فهاد لي ديريفي اسيد غادي نشوفو جوج، غادي نشوفو لاسيد سياليك و لاسيد ال اسكوربيك. بالنسبة لي ديريفي ديزيدروكسيلي دوز، هاد لا دي hydroxylation consiste à remplacer un hydroxyle واحد الجروبمون OH بحال هاد الجروبمون هذا اللي غادي نبدلوه on va le remplacer par واحد الهيدروجين، واحد الهيدروجين اللي مبغات تبانش لك، واحد الهيدروجين remplacer. Donc l'exemple le plus connu des oses hydroxylées est celui des riboses. Le ribose cyclisé en furanose. حنا كنعرفو أن لو ريبوز هو عنده واحد السيكل en forme furane peut subir une déhydroxylation au niveau de C2. هذا هو الكربون نيميرو 1، هذا الكربون نيميرو 2. دونك هنا تبقى عليه واحد دي هيدروكسيلاسيون، غنحيدو ليه OH و نغوبلاسيوه بواحد H. Conduisant à la formation des oxyriboses rencontrés dans la constitution de l'acide désoxyribonucléique اللي هو l'ADN. كيعطينا ان ريبوز كيتحول لينا، كيعود ملي كندير له هاد دي هيدروكسيلاسيون كيعود لنا سو فورم ديزوكسيريبوز. Alors دابا نمشيو لي ديريفي امين دوز. عندنا les osamines sont des oses dont la fonction alcool portée par le carbone 2 a été substituée par un groupement amine. شنو تنديرو؟ عندنا هادوك les osamines sont des oses dont la fonction هنا جينيرالمون كون عندنا ان الكول ان OH بحال هذا كيكون عندنا هنا، ولكن حنا on le substitue تنركبو بلاصتو واحد الفونكسيون امين NH2. Cette substitution leur confère les mêmes propriétés que les oses. كتعطيه حتى هو les mêmes propriétés réductrices بحال كيما كان قبل اوز. Et les amines كتبقى عندنا واحد فيكساسيون دان برودون، واحد البرودون اللي تيدخل في هاد لا فونكسيون امين NH2. Alors دابا لو غليكوزامين ديريفون دي غليكوز، عندنا هذاك لو اوزامين اللي كيجي من الغليكوز نسميوه غليكوزامين، كنحيدو ليه هاد اوز هادي كنركبو ليه هاد لو سيفيكس اوزامين، دونك كيتسمى غليكوزامين. بالنسبه اللي كيجينا من الكالاكتوز كنسميوه غالاكتوزامين، حيدنا لي اوز وركبنا اوزامين. Le groupement amine NH2 est souvent acétylé pour donner une N-acétylglycosamine. هاد NH2 هذا جينيرالمون تركبوا ليه هاد NH2 هذا تركبوا ليه واحد الجروبمون اسيتيل. هذا سان جروبمون اسيتيل باش كيعود سو لا فورم N-acétylglycosamine ولا غالاكتوزامين. بحال غالاكتوزامين الا كانت عندنا لوريجين ديالو سي ان غالاكتوز، ولا غليكوزامين اذا كان لوريجين ديالو ان غليكوز. الوغ بالنسبه لي ديريفي اسيد دوز قلنا قبل ان غادي نشوفو جوج، غنشوفو لاسيد سياليك و لاسيد اسكوربيك. لاسيد سياليك هو ديريف دو لاسيد نورامينيك، عنده لا فورميل ديالو، لا فورميل ديالو هي هادي. دونك سي ان بيران حيت عنده 5 اتوم دو كربون، كيتسمى ان اسيتيل نورامينيك ولا ترمزوا ليه بار نانا، نو 5 اسي و نانا بحال نفس التسميات. عندنا لاسيد اسكوربيك ما غنديطيوش بزاف، جينيرالمون غنقولوا ليه هو انه اللي تنسميوه هو الفيتامين سي، تنسميوه الفيتامين سي. بالنسبه دابا لي اوزيد في الاول ديغون هاد الكور هذا كنا كنتريتيو لي اوز، قلنا فين كاين عندنا سيتوز اي الدوز. دابا غنمشيو لي اوزيد. لي اوزيد في الشيما ديال كلاسيفيكاسيون اول حاجه درنا في الكور هي
قلنا لي اوزيد هما سون دي غليسيد كومبلكس عندنا فيهم لي ايتيروزيد اي لو اوروزيد هادشي اللي غنتريتيو دابا alors ce sont des molécules glycidiques formées à partir d'une condensation كتوقع عليهم واحد الكوندونساسيون c'est-à-dire واحد الاليميناسيون ديال اون موليكول دو ديال كوندونساسيون ديال واحد لا موليكول دوز اي دوطخ اوز سوا هادوك لي اوطخ اوز يكونوا اوروزيد او موليكول نون غليسيديك تقدر تكون ان ليبيد ولا شي حاجه وغتسمى ان ايتيروزيد كتكون فيها واحد الاوز اي لو اوز الاخر كيكون مش ما كيكونش لوطخ موليكول ني با ان اوز كتكون مثلا ليبيد ولا واحد لا بروتين دونك كيتسمى ان ايتيروزيد كار elle est hétérogène. Donc la liaison qui permet l'union entre ces molécules est appelée liaison ozidique. باش نجمعوا مثلا عندنا هاد لو دي اولوزيد هذا ستان دي اولوزيد علاش فيه حيت فيه جوج دونك لا ليزون اللي كتجمع ما بين هاد لي اوز هادو سي اون ليزون اوزيديك ماشي لو بون اوكسيديك لو بون اوكسيديك كيكون على الانتيريور دو لا ميم موليكول مثلا هنا في هاد لا موليكول هادي راه عندنا بون اوكسيديك اللي هي هادي وهنا عندنا بون اوكسيديك على الانتيريور ولكن ليزون اوزيديك هي اللي تجمع ما بين جوج ديال لي اوز ديالنا باش تكون هاد تفورما هاد ليزون اوزيديك كتوقع لنا كوندونساسيون كتوقع لنا واحد الكوندونساسيون دونك اليميناسيون ديال واحد الموليكول ضو كما قلنا في الاول اكزومبل مثلا ان اوليغوزيد فورمي دو دو اوزيد كيتسمى ديولوزيد اللي هو هاد لو كال ديالنا حنا حيت فيه جوج ديال لي اوز الا كان مثلا 5 اوز راه غتسمى بنتا اولوزيد ولا كان 6 ديال لي اوز سي هيكسا اولوزيد. جيسبر يكون حتى هنا باين مزيان. الوغ دابا غنمشيو لي اوزيد غنعاودو هادشي نفسو. الوغ سي لاسوسياسيون قلنا لاسوسياسيون دو بليزيور اوز مثلا عندنا الاوز الاول اوز الثاني هاد لا ليزون هادي كنسميوها لا ليزون اوزيديك. هاد لا ليزون هادي اوزيديك قلنا انها مخصهاش تغلط لينا مع البون اوكسيديك اللي هو هذا. لو بون se fait à l'intérieur d'une ose هو le pont oxydique. هاد le pont oxydique كيكون à l'intérieur ديال le ose à l'intérieur ديال الموليكول اما هادي à l'extérieur هادي كدير لنا l'association entre جوج ديال لي اوز هاد liaison ozidique. هاد la liaison ozidique se fait entre le carbone numéro 1 ديال البروميي اوز ديما هاد البروميي اوز اللي كيكون من هنا على اليسار ديما كيكون بلو كربون بروميي ديالو الا كان ان الدوز وبالنسبة إلا كان سيتوز كتكون بهاد الثاني حيت علاش سولون فين جات لا فونكسيون كربونيل بين كربون حنا كنعرفو أن الفونكسيون كربونيل كاينة لنا بالنسبة للالدوز في كربون نيميرو 1 وبالنسبة للسيتوز كاينة في كربون نيميرو. دونك هاد لا ليزون اوزيتيك غتكون لينا بالنسبة للأوز الأول راكبة في لو كربون نيميرو 1 إلا كان الدوز ولا في كربون نيميرو 2 إلا كان سيتوز و لوطخ اوز كتكون جينيرالمون في اي واحد خصها تكون لينا ليبر ديك لا فونكسيون كربونيل ديالو هنا خصها تكون لينا ليبر داك الكربون خصو يكون لينا ليبر. دونك كيما قلنا سي 1 سي الا كان ان الدوز ولا سي 2 الا كان سيتوز. مثلا عندنا اوز الاول و اوز الثاني كيما قلنا هنا الدوز هي سي 1 وهنا اكس ستادير نيمبورط كيل كربون ليبر. هنا بالنسبة للسيتوز خصو ضروري يكون راكبة ليزون اوزيديك في كربون نيميرو جوج و نيمبورط كيل كربون بالنسبة للأوز الآخر خصو يكون لينا ليبر. نفس هادشي هو اللي كاين هنا. الوغ بالنسبة لا فونكسيون ريديكتريس هادي مهمة هاد القضية هادي. لا فونكسيون ريديكتريس ça dépend de هاد OH les carbons anomères. قلنا لي كاربون انومير عندنا جوج انومير الفا انومير بيتا. انومير الفا هو اللي كيكون في لو با هاد لو او اش هذا كيكون في لو با. انومير بيتا كيكون هاد لو او اش اون لو او اش اللي كيكون في الكربون نيميرو 1 كيكون في الكربون نيميرو 1. دونك لا فونكسيون ريديكتريس دونك هاد الاو اش هذا دي كاربون انومير بوتيتر ليبر. هاد الاو اش يقدر يكون ليبر
ولا اونغاجي دون لا ليزون اوزيديك، حيت هو اللي كنستعملو في لا ليزون اوزيديك بحال هنا. ولا يكون عندنا ليبر. Si un OH d'un seul carbone anomérique est libre, l'orosite est donc réducteur. إلا كان واحد ال OH ديال un seul carbone anomérique، مثلا في هاد لو أوز هذا عنده هاد لو أوز لو كربون انومير ديالو هو اللي في لا ليزون اوزيديك. الأوز الثاني هاد لو كربون انومير ديالو هاد لو او اش اللي ليبر ما ليب حتى حاجه، دونك تنسميوه كامل ان اولوزيد ريديكتور، كيتسمى ريديكتور. الا كانوا بجوج عندهم هادو راهم اونغاجي، هاد الاو اش راه اونغاجي تاهو بشي حاجه اخرى، دونك سي با ان اولوزيد ريديكتور. المهم هادي خصنا نعرفو. الوغ كيما عندنا هنا عندنا مثلا ان سيكل، عندنا السيكل الاول بلس السيكل الثاني مع كوندونساسيون، قلنا إليميناسيون ديال موليكول دو H2O، بقى لنا كوندونساسيون. باش تكون هاد لا ليزون اوزيديك خص تكون هنا كوندونساسيون افيك إليميناسيون ديال une molécule de H2O. Entre le carbone numéro 1 de cycle 1 par exemple، إلا خدينا المثال ديال أنه بالنسبة لأن ألدوز، دابا نكملو. قلنا مثلا إلا خدينا ليكزومبل ديال أن عندنا واحد لا ليزون أوزيديك ما بين الكربون نيميرو 1 ديال السيكل الأول والكربون نيميرو 4 ديال السيكل الثاني. دونك غادي نكتبو هنا مثلا السمية ديال السيكل الأول 1.4. هاد هادي كتعني أنه راه كاينة ليزون أوزيديك بالنسبة للسيكل الأول في الكربون نيميرو 1، وعنده هذيك لا ليزون ما بين مع السيكل الثاني في الكربون نيميرو 4. دونك مثلا الا خدينا ليكزومبل ديال الجليكوز 1 2 فريكتوز، شنو غادي نعرفو هنا؟ غنعرفو دون سو كا انه ان هذيك لا فونكسيون باغ اكزومبل الا خدينا الجليكوز 1 و 2 فريكتوز، اش نعرفو ان لا فونكسيون كربونيل ديال الالدوز اللي هو الجليكوز راها ني با ليبر، راه داخله في ليزون اوزيديك. وبالنسبه هنا للفريكتوز لا فونكسيون فونكسيونيل ou bien le groupement fonctionnel ديال الفريكتوز اللي هو كنعرفوا ان الفريكتوز سي ان سيتوز، دونك لو كربون فونكسيونيل ديالو اللي فين كاين لا فونكسيون كربونيل كيكون في كربون نيميرو 2. دونك هاد لي فونكسيون كربونيل ديال الجليكوز وديال الفريكتوز ne sont pas libres, ils sont engagés dans la liaison oxydique, donc ils sont bloqués. بالنسبه الى خدينا الجليكوز مع galactose، اش نعرفوا ان الجليكوز انه راه عطينا لو كربون نيميرو 1 ديالو، دونك لا فونكسيون كربونيل ديالو راها ديجا دايره واحد داخله في هاد لا ليزون لا ليزون اوزيديك. بالنسبه للغالاكتوز كنعرفوا انه سي ان الدوز، دونك لو كربون فونكسيونيل ديالو هو في الكربون نيميرو 1، دونك حتى هو عطينا دونك لي فونكسيون كربونيل ديالهم بجوج ils sont bloqués. جيسبر يكون هادشي حتى لهنا مزيان. واش هادشي مفهوم حتى لهنا؟ وي مزيان مفهوم. عرفت الصماد هادشي باين. وي سي بون. دونك ملي هادو اللي كنسميوهم اللي يكون عندهم لي دو فونكسيون كربونيل ديالهم لي دو فونكسيون كربونيل ديالهم راهم ليي ou bien sont bloqués، تنسميوهم دي سيكل نون ريديكتور. وهاد لي سيكل نون ريديكتور تنعطيهم واحد لو سيفيكس في التسميه غادي نجيو ليه من بعد في النومونكلاتور، كنسميوهم دي
des OZ ou bien des molécules non des orosides non réducteurs. بالنسبه الى خدينا المثال ديال الكالاكتوز مع الجليكوز. شنو الكالاكتوز؟ هو الكربون نيميرو 1 ديالو داخل في الريزون اوزيديك، والجليكوز كربون نيميرو 4. كنعرفوا الجليكوز سي ان الدوز، دونك لو غروبمون فونكسيونيل كاين في الكربون نيميرو 1، هو عطينا النيميرو 4. دونك هذا لا فونكسيون كربوني ديالو ني با ليي، راه باقا ليبر ماشي بلوك. دونك اش نسميو؟ دونك نسميو ان اولوزيد كي وي. شنو سمعت شي حاجه وقع؟ وي قلت غادي نسميو اولوزيد ريدكتور. وي اكزاكتوم، اولوزيد ريدكتور. الو هاد لي غمارك عندنا هنا لو سكر نون ريدكتور. لو سكر نون ريدكتور عندنا واحد جوج د الحوايج، كيعطينا رياكسيون نيجاتيف، رياكسيون نيجاتيف افيك لا ليكور دي فيلينغ ومع اليود. اما بالنسبه لو سكر ريدكتور ou bien les اولوزيد ريدكتور كاملين كيعطيونا واحد لا رياكسيون بوزيتيف. دونك راهم réagissent avec soit هاد la liqueur de Feeling soit هاد l'iode. Donc c'est bon. مفهوم؟ صافي عبد الصمد؟ Oui, صافي. بالنسبة للنومونكلاتور قالك afin de réussir l'écriture d'un nom complet d'un holoside, quelques règles s'imposent. On commence par dénommer les os en commençant. هادي خصنا نتفقوا على هاد الحاجة هادي، هو كنبداو النومونكلاتور ابتداء من اليسار لليمين. Par le os qui est le plus à gauche par rapport à la molécule. Donc اللي كاين في اليسار par rapport ديك لا molécule. ولا في هاد لو كا كيكون عندنا مثلا 3 ديال لي اورزيد par le os qui est en haut par rapport à la molécule. غنوريكم هاد ليكزامبل هذا الا بغيت عاقل. هنا تنبداو بهذا اللي كاين اون هو واللي على اليسار. دونك غنلقاو غادي نشوفو النومبلاطور غنلقاو انه بادين بهذا. وي بادين بهذا كالاكتوبيرانوز. هذا غنشوفو هاد لو سيفيكس اش عندنا لي اوز ودرنا ليه هاد اس ايكغيك ال. مفهمتش بخير هاك علاش نرجع لي غاكل فين هادي. هو انه قلنا on commence par dénommer les os en commençant par le os qui est le plus à gauche اللي كاين في لا gauche. عادة تمشيو لا droite بحال دابا هاد ليكزامبل هاد ليكزامبل تمشيو هنا هذا اللي كاين في لا gauche عادة تندوزو لهذا اللي كاين في لا droite تنسميو تنعطيو السميه ديال هاد غليكوبيرانوز. عاد هاد الجليكوبيرانوز دابا هذا عنده نفس التسميه وما يبانش الفرق. شوف شي واحد جليكو مع جليكو. وي كاين لي زيكزامبل هذا باغ اكزومبل مكاينش بعد ديك الزهر كاع هادو فيهم جليكو. الوغ هنا تنبداو باللي عنده هنا في التسميه كامله ديال هاد الاوروزيد ديالنا. تنبداو بهذا اللي على اليسار هو الاول تنحطوه هنا، عاده تنحطو هذا اللي على اليمين. صافي هذه هي باش نبسطها لك. صافي مزيان. il faut écrire avec une exactitude la numérie. la numérie هي الفابيطه. خصنا نكونوا وهاد الفابيطه هادو تنجيونا على حساب لي زونزيم. ما عندناش شي قاعده اخرى نقدروا نعرفوا بها هاد الفابيطه الا من خلال لي زونزيم. التمرين كيعطيك انه دخلات واحد الانزيم بحال هنا فين هو ليكزامبل. واحد الانزيم مثلا هنا دخلت لينا الانفيرتاس. هذه واحد الانزيم كنعرفوا انه في الاولى تعطينا الفا جليكوزيداز حيت هي مكونه من جوج، مكونه من الفا جليكوزيداز وبيتا فريكتوزيداز. كاع اللي كتلقى عندهم هذه از في الاخر اس او راهم لي زونزيم. هادو هما اللي يقدروا يعطيونا هاد الفا وبيتا.
Alors, la série c'est-à-dire واش T ولا L ou le type ديال الأوز le type ديال الأوز واش glycose ولا fructose ولا galactose ولا mannose ولا شي حاجة et la forme de son cycle واش pyranose واش la forme pyrane ولا la forme pyrane كاع عرفنا أن les aldoses عندهم forme pyrane ou les cétoses عندهم forme furane. Donc le nom du premier ose et ceux qui sont en position intermédiaire se termine par le suffixe osile. هذاك le premier ose وهذوك les ose اللي يكونوا intermédiaires الوسط تعطيهم سيفيكس نحيدو لهم اوز ونخليو لهم اوزيل ياك هذا الاول حيدنا سي الفا دي غليكوبيرانوز خلينا الفا دي غليكوبيرانوز حيدنا ليه هاد اوز هادي حيدناها وحطينا ليه غليكوبيرانوزيل بالنسبه باش نفهموا هذا لو بروميير اوز وقال لك حتى هذوك اللي يكونوا في لابوزيسيون انترميديير مثلا يكونوا في الوسط غنمشيو لواحد ليكزومبل الا كان في ثلاثه هذا دونك هذا سي الفا دي غليكوبيرانوز اللي مشينا هنا نلقاو الفا دي غليكوبيرانوز حيدنا ليه هاد اوز هادي عطينا ليه اوزيل هادو اللي يكونوا في الاول واللي يكونوا انترميديير حنا متفقين تاع. Le nom du dernier ose se termine par ose, c'est les réducteurs. Donc, le dernier ose ديالنا تنعطيو السيفيكس تنخليو لي سيفيكس ديالو اوز. إذا كان réducteur يلا شرحنا دابا وإلا ما كان إلا كان نون ريديكتور تنعطيو بلاصة اوز تنعطيو اوزيد. هنا ريديكتور علاش؟ حيت لو كربون الأول ديالو ها هي هاد او اش ديالو عندو ليبر هادي هاد او اش ديالو ليبر دونك كنخليو ليه اوز ديالو. إلا كان قلنا s'il n'est pas réducteur donc إلا كان نون ريديكتور باش نعطيو اوزيد. ناخدو شي اكزومبل ديال نون ريديكتور مثلا هذا نون ريديكتور حيت ها هو داخل لو اش ديالو الى لي فهاد داخل فهاد هو اللي عطانا هاد لا ليزون اوزيتيف دونك درنا ليه اوزيد هنا في الاخر. صافي مزيان حد هنا. دونك اخر حاجه هو قالك il faut mentionner entre parenthèses et pour chaque deux noms de ose voisins le numéro des carbones dont le OH est engagé dans la liaison glycosidique. Donc نديرو واحد les deux parenthèses غنفتحو parenthèse وغنحطو فيها هذاك لو كربون اللي هذاك لو اش ديالو اونغاجي في لا ليزون اوزيديك. مثلا هنا في لا ليزون اوزيديك اللي اونغاجي عندنا هما 1 و 4 هما الواحد و 4 دونك هنا نفتحو بارونتيز ونحطو 1 تيغي 4. إلا مشينا لهنا 1 و 4 1 هنا 1 دونك نديرو واحد بارونتيز نحطو فيها كيف ما هنا 1 وهكا كنكونو درنا النومونكلاتور. واش بغيو ناخدو دي زيكزومبل ولا نكملو نيشان؟ ناخدو دي زيكزومبل ولا نكملو نيشان؟ لا سي بون نكملو وي هادو دي زيكزومبل دونك صافي نكملو بلا ما ناخدهم. غير خصكم تعرفوا ان المالطوز هادو ضروري خصكم تعرفوهم بالنسبه مثلا المالطوز السكروز السيلولوز مناش كيتكون مالطوز الفا دي غليكوبيرانوز دي غليكوبيرانوز هادو خصهم يكونوا معروفين. هاد في الامتحان ماشي يقدر يقول لك عطينا لا ستركتور ديال المالطوز بلا ما يعطيك التمرين يقول لك عطينا لا ستركتور ديال المالطوز دونك خصك تكون عارفين كاين عندهم بون اوزيديك لا باردون لا ليزون اوزيديك ماشي البون اوزيديك. سي بون نيسونسي باش نعرفو المالتوز والفريكتوز كالاكتوز لا والمانوز. مالطوز لا هادوك بالنسبه لي الدوز لي سيتوز. اما المالطوز سي ان اولوزيد جوج في الجليكوبيرانوز الاول وفي الجليكوبيرانوز الثاني جوج ديال لي اوز. اما الجليكوز راه غير ان سيل اوز الجليكوز مثلا الجليكوز نوز غالاكتوز وفريكتوز هما كاينين هنا هادو اللي خصكم تعرفوا في لي سيتوز لي الدوز.
بالنسبة فين يدير ستيريو هنا بالنسبة للألدوز هادو اللي خصك تعرفو ديال اللي عندهم لاسيغيتي غليكوز كاركتر جلاكتوز مالنوز هادوك ثلاثة فركتوز. فريكتوز بالنسبة للسيتوز وي بالنسبة للسيتوز. بالنسبة للسيتوز أنا حطيت هنا بالنسبة للسيتوز وعندنا هاد اللي خصنا نعرفو هو الفريكتوز تيولوز بالنسبة للغافينوز دابا نمشيو لا ديتيرميناسيون de la structure d'un oligoside. أول حاجة identification des cycles. Par exemple عندنا un كيقول لك في l'exemple un pentaoside. Pentaoside donc نكون من 5 ديال ديال الكربون. وي 5 ديال اش؟ ديال الكربون. 5 ديال ما سمعتش. ديال الكربون. لا ماشي 5 ديال الكربون. شكون اللي قال 5 ديال الكربون؟ لا عبد الصمد ماشي 5 ديال الكربون. لا ماشي 5 ديال الكربون. ديال ولينا من 5 ديال لي اوز بنتاوزيد. بنتاوزيد 5 ديال لي اوز. الاوز الاول ا، اوز الثاني بي، اوز الثالث سي، اوز الرابع دي، اوز الخامس هو اي. قالك اون في سا ابخي اون في هاد لا ديتيرميناسيون ابخي ليدغوليز ايدونتيفيكاسيون باغ كروماتوغرافي. وي اكزومبل جي ان قالك انا عندي ان دي اوروزيد فيه جوج ديال لي اوروزيد دي اوروزيد خاصها هنا. Une chromatographie après hydrolyse, j'obtiens une seule tâche. Par exemple, il قال لك عندي après hydrolyse عطاتني كان عندي un hydrolyse. Après hydrolyse et après chromatographie. Après هاد الهيدروليز والكروماتوغرافي لقيت une seule tâche. شنو خصني نعرف؟ غادي نعرف ان هادوك لي دو اوز ديالي سون ايدونتيك. مادام انهم عطاوني ميم طاش سون ايدونتيك هو لو ميم ديال المالطوز. حيت المالطوز غيعطيك جوج ديال حيت هو مكون من غليكوبيرانوز جوج ديال ليطا عطاك طاش وحده. هذا ستانتيولوزيد فيه جوج ديال لي اوز ولكن يعطيك في الكروماتوغرافي يعطيك طاش وحده حيت هما بحال بحال. الوغ جوج ولا بليزيور طاش دونك كتعرف نيشان ان دوك لي اوز ديالك بين لي سيكل سون ديفيرون. راه يقدر يكون عندك غليكوز مع فريكتوز ولا غليكوز مع كالاكتوز ولا غليكوز مع شي حاجه. ثاني حاجه هي ديتيرميناسيون كنديتيرمينيو لو مود دو ليزون ou bien هاد لو مود دو ليزون كيديتيرمينا باغ لو ماشي لا ليزون اوزيديك هادي هضر عليها انا هضرين على لو بون اوكسيديك. حيت قلنا البيرميتيناسيون هادشي اللي قلنا في الحصه ديال الثلاثه. البيرميتيناسيون قلنا تنحدو بها لا بوزيسيون ديال البون اوكسيديك. هادشي اللي كتبنا هنا قبيله. هي باردون بيرميتيناسيون قلنا باش نعرفو فين كاينه باردون réaction de perméthylation تنعرفو بها لا ليزون اوزيديك. وي تنعرفو بها لا ليزون اوزيديك. لاسيد بيريوديك هو اللي تنعرفو به لو بون. لاسيد بيريوديك هو اللي تنعرفو به لو بون اوكسيديك. باردون دونك عندنا ديتيرميناسيون دو لا ناتور ديال السيكل. عرفنا ان بيغان عندنا جوج ديال لي سيكل بيغان وفيغان. بيغان بالنسبه للالدوز وفيغان بالنسبه للفريكتوز اللي هو ستانسيتوز. حتى هادو قلنا كنقدروا باغ ميثيلاسيون و باغ لاسيد بيريوديك. تبقى لنا ديتيرميناسيون ديال لا نوميري الفا و بيتا اللي قلت قبيله ان سول لي زونزيم كي دون
cette information juste les enzymes اللي تيساليو از مثلا بحال هنا هاد الانفيرتاز فيه جوج ديال لي زونزيم الفا غليكوزيداز وبيتا فريكتوزيداز. دونك هادي ملي غنمشيو عند الجليكوبيغانوز غادي نعطيو الفا لا نومير، وهذا غنعطيو لا نومير بيتا. هذا غنكونو كملنا هاد الكور ديالنا ديال لا غليسيد ديال لي غليسيد. إلا عندكم شي كيسيون ولا شي حاجة عندكم شي كيسيون؟ مازال ما درتوش التيدي. مازال التالي ما غنديروش اليوم، راه غير كملنا. تمام. واضح حاجة عكس. درنا اليوم. وي. التادي تبغيو نديرو غدا التادي ديال الكليسيد ولا غدا نديرو السيريات اللي غندير معاكم لا نوفيل سيري ديال البروتين اللي حط لكم بيوشين، حط لكم الصمغ. ماشي التقارير بعدا من 8 تلميذ. قارين 8 جوج وي مع 9 حتى ل 9 لا مع 9 نسيت. قريب مع 9 من 9 ل 10 ونص لا من 9 ل 9 11 ونص ومن 11 ونص ل 1 ونص. ل 11 11 ومن 11 ونص ل 1 قارين من 9 ل 11 ومن 11 ونص ل 1 ونص. الصمادي وشكون صافي غير الصمادي عندنا غير كو الصمادي. تاعي. غيدير لكم التالي شكرا وي. لكم. الكور فين وصل معاكم؟ مازال كور يلا درنا جوج د لي باسيدامين. الكور قول لي الكور فين واش كاين معاكم ليزاسيد امين؟ هذا لينا لي زاسيد امين. لا مازال ما كملت. دابا يلا غنبداو بالسيباراسيون ديال لي زاسيد امين ديال لا سيونس ديال غدا، يلا غادي حيت يلا دير لينا غير دو ديال لي سيونس بحال يلا نقولوا. غنبداو لي بروبريتي. يلا غنبداو وي لي بروبريتي ديال ليزاسيد امين. لا درنا لي بروبريتي فيزيكو شيميك ودرنا درنا لي بروبريتي فيزيكو شيميك. دابا يلا غنديرو في درنا لي السيباراسيون ديال لي زاسيد امين. وي غديرو السيباراسيون ديرو لي ميثود كروماتوغرافيك. هاد كنا يلا هضرنا عليهم في لابارتي ديال لي بروتين. حنا كنا درنا الكور كامل، درنا كلشي من الاول حتى الاخر ما زقلنا حتى حاجه. وكاين الكور ديجا انغيستري. دابا خصنا نعاودو نشوفو ديك الفيديو لي اونجستري. ما غدا غنخدم معاكم لي سيباراسيون باغ كروماتوغرافي. غنخدم معاكم كروماتوغرافي سير بابي، غنهضر لكم على فاز ستاسيونير ولا فاز موبيل حيت هذا هو المهم فيها، وهضر لكم على ليكيليبر. واش يهضر لكم على ليكيليبر سوليد فاز موبيل وليكيليبر سوليديتي فاز ستاسيونير. غنهضر لكم على كروماتوغرافي قلنا سير بابي، معاكم كروماتوغرافي سير كوش مانس، يقدر يخدم الكتروفوريز غيخدموا معاكم هادشي كامل غيخدموا معاكم صافي. ويخدم معاكم لا كروماتوغرافي ايشونجوز ديال هادو ربعة ديال السيباراسيون صافي. من بعد دوزو لسميتو دوزو للسيكونساج. سيكونساج فين غيبدا يدخلوا لي زونزيم ويبدا يدخلوا بزاف حنا عليه، لكن واش حضروا هادشي كامل هضرنا عليه. باش نعرفو التيرمينال دابا حيت هو انا اللي شفت ملي وصلتني لا سيري ديالكم هو انه اول مره غيحط هذيك لا سيري واحد المجموعه ديال التمارين، حيت هو شحال هذا ديك اللي خدمنا حنا في لابارتي لحد الان اللي خدمنا لي بروتين منا وخدمنا لا سيري اللي مولفتيها ديما. الوغ هاد العام وقيلا زاد واحد الورقه اخرى من في داك البي دي اف في جوج ورقات، دونك الورقه الثانيه هي اللي زادت هاد العام في دوك التمارين. نخدمو دابا دونك قلتو نتوما بغيتو الكور صافي حنا درنا الكور حيدناه. لي كيسيون فاش الكور ديال الجليسيد حيت راه مابقاش نرجعو ليه. جوج دقائق وغيسالي اللايف. واش كاين شي كيسيون ولا صافي؟
لا كونسيرنون لي جليسيد شكله مزيان. وغدا غادي نديرو لا كان قال لنا سيري. غادي نمشيو نخدم معنا الفيديو. ها واخا اسمح لي، قلت لك البروف كان قال لنا بلي غيدير معنا شي سيونس باش يخدم معنا لي زيكزامان. شكون البروف البروف؟ ديال الهلالي اكزامان ديال ولا اكزامان ديال؟ ديال الهلالي ما ما بارتي دارش معاكم؟ الهلالي لي جليسيد نو ما دارش معايا. حيت شوف لا ماجوريتي ديال ليكزارسيس اللي غيقول لكم يخدم معاكم بالنسبه لي جليسيد. شوف في السكين في السيريا حيت تيحطهم من السيرينيشن تيحطهم تما. كيعاود داكشي اللي في الساري. ما شوف هو تقلبوا البوليكوبي ديال لي زيكزام تلقاو عنده أربعة ديال لي زيكزام ماكسيموم. إلا كان عندكم دابا غتقلبوا تلقاو 4. هادوك 4 ديال الامتحانات غتلقاو 3 منهم كاع التمارين ديالهم محطوطين في التيتل. شي واحد اللي مبدل اللي بغيتو نخدموه ديال الجليسيد وما عرفت اللي مبدل. واخا زعما حسن نخدم احسن نخدموهم ونديرو شي سيونس ديال الكوريكسيون ان شاء الله. لا نوجدوا لي كيسيون بغيتي تقولي نخدموهم حنايا ديجا وعادي الا كان عندنا دي كيسيون حتى نديرو انسان نشوفوا لي لابيل. غا هو غادي نكمل معاكم والله يعاونكم. إلا فاتكم غدا الله يعاون. غدا نحاول نطلع لهم من الغد ان شاء الله. ان شاء الله يا الله يعاونكم الله يسر. بون كوراج. ميرسي. شكرا بزاف. ما جاتك بالخير. ماشي مشكل.